بدنا نصور لك أفعى البواء ونحكي لك عنها المعلومات كاملة إن شاء الله. طبعا يا إخوان، هاي أفعى البواء بتعيش في أمريكا وخاصة في منطقة كولومبيا. تمام. ممكن توصل 7 كيلو جرام، ممكن توصل طولها كحد أقصى في أحجام نادرة 3 متر ونص كحد أقصى. تمام. طبعا هذا النوع من الأنواع بولد ولادة، يعني بيفقس البيض جوا بطنه وبيطلع على شكل ولادة، ويلقب بأفعى الإمبراطور. أفعى جميلة، ألوان قوية، ويعتبر كحيوان أليف عند تربيته، يعني ما بحب يعض الإنسان، أليف جدا. تحياتي.